الحضارة المصرية القديمة بتبهرنا بأسرارها يوم بعد يوم، فالموضوع مش مقتصر بس على أبنية وتشييدات تحدت كل العصور والأجيال، ولكن لو وضعنا المومياوات الفرعونية في الحسبان فهنلاقي إنها مخبية وراها أسرار مليئة بالغموض. فمنهم المومياوات اللي تم تحنيطها وهي بتصرخ واللي فضلت لآلاف السنين على نفس الشكل إلى أن اكتشفوا سرها، ومنهم مومياوات اسمها بيرتبط دايما بما يسمى بلعنة الفراعنة. ده غير طبعا مومياوات الملوك اللي بيشير ليها البعض بحقب الأنبياء والرسل، وأهمهم مومياء الملك رمسيس الثاني اللي بيثار عليها الجدل حتى الآن على إنه الفرعون اللي عاصر سيدنا موسى عليه السلام. وكل دول عملنا عنهم حلقات سابقة تقدروا تشوفوها في وصف الفيديو، بس النهاردة بقى جايين نتكلم عن مومياء أبهرت كل مكتشفيها بعد فحصها وعملت ضجة كبيرة جدا في الأوساط الإعلامية وخصوصا الغربية، وهي مومياء السيدة الحامل. فالكل معتاد على رؤية الشكل الطبيعي للمومياوات الموجودة في المتاحف والمقابر الفرعونية، ولكن وجود مومياء لسيدة حامل تم تحنيطها هي وطفلها بالبراعة دي فبالتأكيد كان شيء غريب جدا وغير معتاد بالنسبة لاكتشافات الحضارة المصرية القديمة. فالتحنيط هنا ما تمش لشخص واحد ولكن لشخصين في جسد واحد، وده من الأدلة القوية على براعة قدماء المصريين في علم التشريح والتحنيط اللي مش بس حافظ على جسد المومياء من التحلل، ولكن حافظ كمان على طفل لم تتم ولادته من الأساس. فيا ترى مين هي صاحبة المومياء دي؟ وليه المحنطين تركوا الطفل داخل المومياء؟ وإيه هو السر اللي تسبب في وفاة السيدة الحامل اللي ظهر أثناء فحص المومياء؟ كلها أسئلة هنجاوب عليها في ملفنا النهاردة، فتابعونا للنهاية عشان تعرفوا إيه هو سر المومياء دي بالظبط. ولكن قبل ما نخوض في تفاصيل الملف حابب جدا إنكم تشتركوا في القناة، والأهم هو تفعيل الجرس عشان يوصلكم ملفاتنا أول ما تنزل. ومعاكم إياد عبد المنصف من قناتكم ملفات شائكة. في البداية كده مومياء المرأة الحامل تم اكتشافها لأول مرة في القرن ال19 وبالتحديد في وادي الملوك بالأقصر، وبيرجع تاريخ المومياء للقرن الأول قبل الميلاد، يعني في عز الفترة اللي حكمت فيها الملكة كليوباترا لمصر، واللي كانت مصر فيها عبارة عن شعلة من النشاط. وبيعتقد إن مومياء المرأة الحامل كانت لسيدة ليها مكانة اجتماعية كبيرة جدا في وقتها، ولكن للأسف المومياء ما فضلتش كتير في مصر، وده لأنه في فترة القرن ال19 وال20 كمان اتهربت العديد من الآثار المصرية للخارج سواء بطرق شرعية أو حتى غير شرعية. وتم التبرع بالمومياء أول مرة سنة 1826 لجامعة وارسو في بولندا، والتبرع كان من قبل شخص بولندي اسمه يان ويك رودزيجي. وانتقلت المومياء بعدها من الجامعة لمتحف وارسو سنة 1917 عشان يتم عرضها هناك. ولكن في بداية الأمر ومثير للدهشة إن المومياء قبل ما يتم فحصها كان بيعتقد إنها لذكر مش لأنثى أصلا، وده لأن التابوت اللي وضعت فيه مومياء السيدة الحامل المفروض كان لكاهن اسمه حورجي حوتي، وده اللي يخلينا نخمن إن المومياء دي خرجت من مصر بطريقة غير شرعية. وده لأنه في وقتها كان شائع جدا إنه بيتحط المومياوات في توابيت فخمة غير توابيتها، وده عشان يبان إنها مومياء لشخصية مهمة ويرتفع سعرها أثناء البيع. وفي سنة 2015 بدأ الباحثين البولنديين في مشروع أطلق عليه مشروع مومياوات وارسو، والمشروع ده بقى يا سيدي بيفحصوا فيه عدة مومياوات سواء بشرية أو حيوانية أو حتى قطع أثرية باستخدام تكنولوجيا حديثة جدا. والدور هنا بقى جه على مومياء الكاهن حورجي حوتي. في البداية الفحص بدأ وكل اللي كان في الحسبان إن المومياء اللي قدامهم دي هي مومياء لذكر زي ما النقوش اللي على تابوت المومياء بتقول كده. ولكن أثناء تصوير المومياء بالأشعة المقطعية فوجئ الباحثين مرة واحدة كده إن قدامهم قدم صغيرة في منطقة البطن، والقدم دي كانت جزء من كتلة غريبة جدا أسفل منطقة البطن وبالتحديد عند منطقة الحوض. وبعد ما دققوا قوي في الموضوع اتصدم الباحثين لأن الجثة طلعت لامرأة حامل، وتستطيع بكل سهولة إنك تشوف الجنين ده واخد شكل الكتلة اللامعة في بطن المومياء. وبعد ما قاسوا محيط رأس الجنين وجدوا إن عمره بيتراوح من 26 أسبوع لحوالي 30 أسبوع، يعني تقريبا كده المومياء كانت حامل في الشهر السابع. واللي أكد كمان على إن المومياء دي لسيدة هو إن التصوير ثلاثي الأبعاد أظهر وجود ثديين محنطين، ده غير كمان الشعر الطويل والمجعد. ووجدوا كمان إن المومياء لفتاة بيتراوح عمرها تقريبا من 20 ل 30 سنة. ولكن الباحثين البولنديين بدأوا يستغربوا وتظهر عليهم علامات التعجب، وده بسبب حاجتين مهمين جدا. أول شيء المعروف عن الحضارة المصرية القديمة إنه أثناء عملية التحنيط بينتزع المحنطين أحشاء المتوفي بره جسمه زي مثلا الكبد والرئتين والأمعاء، وبعد كده بيتم تحنيط الأحشاء ديت بشكل منفصل خالص عن الجسد، وبيتم وضعهم في أواني كانوبية بجانب تابوت المومياء. يعني من الآخر كده جسم المومياء بيبقى خالي تماما من الأحشاء. بس الغريب بقى إن مومياء السيدة الحامل
وجدوا جواها 4 حزم واضح جدا إنهم لأحشائها. يعني المحنطين شالوا الأحشاء من الجسد بالفعل وحنطوها، ولكن رجعوها تاني للجسد على شكل حزم ولم يتم وضعها في أواني كانوبية. والحاجة التانية اللي استغربوها إنهم ما شالوش الجنين خارج الرحم وحنطوه بشكل منفصل تماما عن جسم أمه زي ما كان بيحصل للأطفال الميتة وهي مولودة. وهنا بقى بدأ يدور سؤالين مهمين جدا في ذهن الباحثين البولنديين. ليه المحنطين سابوا أحشاء المومياء داخل جسمها وما وضعوهاش في أواني كانوبية؟ وليه ما حنطوش الجنين بشكل منفصل خارج عن جسد الأم؟ فالإجابة على السؤال الأول بيجاوب عليها الباحثين المصريين، وبيقولوا إن الموضوع ده أمر طبيعي جدا، وده لأن أسلوب التحنيط في العصر البطلمي اللي توفت فيه المومياء بيختلف تماما عن أسلوب التحنيط في عصور ما قبل الأسرة 21. فالسائد في العصر البطلمي إنه كان بيتم وضع الأحشاء مرة أخرى داخل المومياء. أما بقى عصور ما قبل الأسرة 21 فكان بيتم وضعها في أواني كانوبية خارج الجسد. وأما بقى بالنسبة للسؤال الثاني، فالباحثين البولنديين بيقترحوا إنه الجنين لم يتم استئصاله من رحم المومياء وتحنيطه بشكل مستقل لعدة أسباب. السبب الأول ممكن يكون لمعتقد ديني، وهو إن الطفل لسه ملهوش روح بسبب عدم ولادته من الأساس، وبالتالي تحنيطه جوه رحم أمه هيكون أكثر أمان ليه في العالم الآخر. ولكن في رأيي إن الاعتقاد ده جايز يكون خطأ بنسبة كبيرة، وده لأننا شفنا بالفعل أجنة لسه ما اتولدتش وتم تحنيطها بشكل منفصل، زي مثلا أبناء الملك توت عنخ آمون. فالجنين الأول اللي قدام حضراتكم عمره 5 شهور بس، والتاني 7 شهور، وزي ما انتوا شايفين اتحنطوا بشكل منفصل تماما. أما بقى السبب التاني اللي بيرجحه الباحثين البولنديين إنه جايز كان من الصعب على المحنطين إزالة الجنين من رحم أمه، وده عشان ما يسببش أضرار جسيمة في جسد المومياء. وممكن كمان عملية التحنيط تكون تمت في عجالة وقتها، عشان كده ما قدروش إنهم يشيلوا الجنين من رحم الأم. المهم في النهاية إنه إعلان المومياء تم في 2021. طيب هل بقى المومياء دي هي أول مومياء حامل يتم اكتشافها في التاريخ؟ الدكتور زاهي حواس بينفي الكلام ده وبيقول إن الكشف طبيعي جدا، وإن دي مش الحالة الأولى على الإطلاق اللي يكتشف فيها مومياء حامل. فأول حالة تم اكتشافها كانت في 2010، وبالتحديد في مقابر عمال بناة الأهرام. والحالة دي بقى كانت عبارة عن هيكل عظمي لقزمة بيعود تاريخها لحوالي 4600 سنة. ده غير كمان إن خبيرة المومياوات الدكتورة ميار أحمد علي بتقول إنه كان في بعثة إيطالية أمريكية اكتشفت في 2018 وبالتحديد في منطقة كومومبو في أسوان هيكل عظمي لسيدة حامل عمرها 25 سنة، وكان واضح جدا إنه كان في جنين عند منطقة الحوض في وضع الولادة. وبتقول الدكتورة ميار إنه للأسف بسبب قلة الإمكانيات في مصر فما فيش مقدرة على فحص جميع المومياوات ومعرفة سبب وفاتها، وبنسبة كبيرة جدا لو تم فحص مومياوات الأميرات المصرية فبالتأكيد هنلاقي فيهم اللي توفوا في وضع الحمل. المهم بقى في النهاية كده في كلمتين يمكن يكونوا خارج إطار الموضوع بس كان لازم أقولهم بصراحة. حقيقي والله بحزن جدا لما بلاقي أخبار عن آثار مصرية خارج مصر، وخصوصا بقى في بلاد الغرب وأكترهم في فرنسا، مسلات ومومياوات وقطع أثرية وبرديات وحضارة استمرت لآلاف السنين بتتسرق كده عيني عينك. والمصيبة كمان لما بيكون السبب في كده هو المصريين نفسهم. فشفنا مئات المومياوات وآلاف القطع الأثرية اللي تم اكتشافها اتوزعت على العديد من البلاد الغربية، سواء بقى عن طريق الأهالي اللي أحيانا بيكتشفوا آثار ويقوموا بيعينها مقابل الأموال الطائلة، أو حتى مسؤولين في مناصب عليا بيشرفوا بنفسهم على خروج الآثار ديت، هو طبعا كله تحت الترابيزة. ده غير الهدايا اللي رؤساء الدول شخصيا كانوا بيهدوها بنفسهم للدول الغربية مقابل مصالح سياسية، والحجة في النهاية يا عم دي شوية حجارة على تماثيل وجثث، مش موضوع يعني. أهي الحجارة والجثث دي بقى دول العالم كله بتتنشأ عشان تعرف ولو حتى خبر جديد عن اكتشاف أي شيء عنهم. فما سألتش نفسك كده ليه الأجانب بيدفعوا آلاف بل ملايين الدولارات مقابل الآثار ديت؟ وعموما هنعمل حلقة طويلة وهنتكلم عن الموضوع ده بالتفصيل إن شاء الله. وبكده نكون وصلنا لنهاية ملفنا النهاردة. ياريت تكتبوا لنا عاوزيننا نعمل ملفات تاني عن إيه في الحلقات اللي جاية، ونلقاكم على خير في ملف قادم إن شاء الله. سلام عليكم.